الخير لا تدري بمن أعطي سيأتيك الثمن، والله لا ينسى وكم بالخير قد رفعت محن. الخير لا تدري بمن أعطي سيأتيك الثمن، والله لا بالخير قد رفعت محن. كن داعيا للخير، كن رحمة للغير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء. لله الحمد والشكر. اليوم تم افتتاح بير سطحي بمسخة يدوية في دولة الهند تحت إشراف بقاء الخير لحفر الآبار. بئر ماء صدقة جارية عن حميد ناصر الكلباني عفراء عتيق الغافري حفظهم الله. نسأل الله أن يكتب أجره وأن يسقيهم من أنهار الجنة. آمين. تقبل يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البير في ميزان حسناتهم يوم القيامة، وأسكنهم في الفردوس الأعلى من الجنة، وبارك لهم في أولادهم وأموالهم وذرياتهم وأهل بيتهم وفي كل خير. اللهم احفظهم من جميع المصائب والبلاء. اللهم ارزقهم الصحة والعافية والسلامة والرزق الحلال. آمين. تقبل يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.